السلام عليكم مشاهدين الحباب ديالي الكرام، لاباس عليكم؟ هانين هانين. غتقولوا البداية بديت بالتقطاع. ايوا غنوجد معكم واحد كيكة ب crème pâtissière بالشكلاط، كتجي زوينة كيف كتشوفوا، كتجي رطبه. انا كنوريكم هنايا كيفاش قطعتها، كيفاش الشكل ديالها. ايوا نبداو على بركة الله. دابا هنايا بديت بال moule، غندير فيه الزبدة والدقيق وغنخليه في الثلاجة. وبعد ما درت ال moule في الثلاجة، دابا غندوز معكم المقادير ونبدا على بركة الله. عندي هنايا كاس سنيده مع ماش، كاس لاروب، كاس لاروب الزيت، كاس الحليب يكون بدرجة المطبخ ما باردش، جوج بيضات، عندي جوج خمارات vanille، وعندي sachet ديال كاكاو الا خاصني راه غنزيد، وعندي جوج كيسان ونص ديال الدقيق. هنايا جبت واحد الصوبيره غندير فيها شوية الملحة، صحيح الذوق ضروري من الملحة. هنايا درت جوج بيضات، يا ربي غندير البيض عاد غندير الملحة. هو نشارك معكم وقلت كيكة غادا والفران البنات. علاش ما كنشاركش معكم كيكة بزاف؟ والله العظيم الفران محني البنات، غير دعوا معايا يسهل الله، والله العظيم ناخذ شي فران. ايوا الفران ما كيتصدقش ليا فيه كيكة والو ابدا. والمهم هنايا درت العناصر كاملين، هنا عاد درت الملحة، المهم درت البيض، درت كاس سنيده، sachet ال vanille، شوية الملحة. المهم غنطرب هادشي كامل. ضروري من العنصر الاساسي هو معلقه الخل، اي خل كان، يا الخل الابيض يا الخل الحامض اللي كان، اي خل. ما كانش حتى الخل نديرو الحامض، عصرو الحامض حتى هو مزيان. صافي هنا غنطرب كلشي تولي بيض، تولي البيض بيض. وغنضيف الزيت تدريجيا شوية بشوية باش كطلع لينا كيكة. راه نخويو كامل ولكن ما غاداش تطلع لينا مزيانه. وهنايا راه زربت الفيديو كيف قلت لكم باش ما يجيكمش الفيديو ممل. هنا طربت الزيت وطربت كلشي، شفتوا الخليط كيف كيولي بيض. هنا غنضيف كاس الحليب، هاد كيكة ما كتبغيش دانون، كتبغي الحليب. كاس الحليب يكون درجه المطبخ، ما يكونش دافي ولا يكون بارد عادي. وهنا ضروري ما نغربلو الخمارات البنات، ضروري. كيف كتشوفوا انا غربلت الخمارات وغنزيد الدقيق تدريجيا حتى هوايا شوية بشوية باش على حساب الحباب ديالي، على حساب كل نوعية الدقيق في شكل. كاين دقيق اللي كيتشرب وكاين دقيق اللي ما كيتشربش. انا حاطه جوج كيسان ونص، تقدر ما ديش معايا جوج كيسان ونص، نتوما تقدر دي معاك جوج كيسان ونص على حساب الدقيق. كيف كنقول لكم دائما عمركم ما تديروا القياس بالدقيق، التدقيق تدقيقا زعما، كيفاش بغيت نقول لكم، الدقيق ديروا زعما بالقياس. المهم عينكم ميزانكم، لا في الحلوى ولا في كيكة، ديما الدقيق ديروه تدريجيا. هي كيكة تبغي ما هي خاتمه ما هي جارية عادية. كيف غادي تشوفوا دابا كيف غندير ليها. وانايا غنقول لكم شحال دات ليا من كاس. انا المهم راه حاطه جوج كيسان ونص، عبرتهم. ضروري تغربلوا الدقيق. هنايا غنضيف ديك الساشيه ديال الكاكاو، غنزيد معاها الدقيق، ولكن هنايا ما غاديش تقدني. جاني اللون باقي ما غامقش. نتوما كتبقاو تحكموا في نوعية الكاكاو، بغيتوها كحلة بزاف، بغيتوها عادية شوية، ما تكونش كحلة بزاف، اللي بغيتو. انا هنايا لا بان ليا اللون باقي شوية مغامق، غنزيد الكاكاو ضروري غنزيد. زدت البنات خنشه كاملة غنزيدها. اذا بحال درت زوج ساشيات ديال الكاكاو، واللي عندها الكاكاو ديال العبار ديرو، كل واحد والاستطاعة ديالو. هانتوما شفتوا انا زدت، ويلا كيف جاني اللون. هنايا كملت الدقيق، هنا دات مني البنات 2 كيسان ونص ديال الدقيق. شفتوا كيفاش جات الكيكه عادية، تكتبوا 8، ديروا اي حاجة، المهم كيبان لكم الخليط متجانس. صافي هنايا غنجيب الطاوه اللي خرجتها من الثلاجة، بغيتو تفرشوا ليها الكاغيط البنات، تفرشوا ليها ديال الحلوة الطاوه، انا ما عنديش. وتحاولوا تهزوا يديكم الفوق، اي كيكة بغا ديروا البنات تهزوا يديكم شوية الفوق باش كيخرج من هذاك الهواء كيكة، باش كتجينا عالية ومفخفخه زوينة. وهنايا راه عندي الفران ديال الغاز، يلا غادي نشعلو وغادي ندخلها تكون العافية شوية ما مجهداش. ها هي طابت كيكة خفا زربا. انا كنجرب، انا déjà جربتها في الفران لقيتها طابت، بغيت نعاود نجرب. وهنايا بعد ما طابت كيكة البنات عندي 3 الكيسان ديال الحليب كيف كتشوفوا، غنزيد معاهم 2 معالق ديال المايزينا و2 عواشق ديال السنيده. نتوما كتحكموا في الحلاوة اللي بغيتو، بغيتوها حلوة crème pâtissière، بغيتو شوية. كيف شفتوا 3 الكيسان ديال الحليب، 2 معالق ديال المايزينا، 2 معالق ديال السنيده، وهنا ضفت 2 ساشيات vanille flan. واللي عندها اللي بغات دير flan caramel ولا vanille اللي فيه السكر ديرو، ولكن الا درتو ال sachet فيها السنيده ما ديروش السنيده البنات، حيت déjà نتوما درتو flan بالسنيده، ما ديروش السنيده الا درتو flan ديال السنيده، باش ما بغيتو تنكهوها يا بال sachet flan vanille يا بكراميل اللي بغيتو. وهنايا ضفت الساشيه ديال ال vanille، انا درت الساشيه، بغيتو نتوما ديروا السائل ديروا. وهنايا بعد ما اختار لينا ال crème pâtissière كيف كتشوفوا غنضيف عويشقه الزبدة، تطفيت البوطه البنات. صافي كنبقى نحرك حتى كتذوب لينا داك الزبدة مع ال crème pâtissière. وهنايا بعد ما بردات كيكة راه تخليتها بردات، الا كان عندكم الخليط غنخليها في الثلاجة سخون يبرد لينا شوية كيكة باردة crème pâtissière. وغادي دابا نمشي معكم للشوكولاط. اي شوكولاط كان عندكم غادي ديروه البنات. هنا اكتفيت غير بالشوكولاط المربع، داك المربع الصغير. وهنايا طيبت الحليب مزيان، بعد ما فاض غنخويه على الحليب على الشوكولاط. ما ديوش عليا البنات والله الا مع تمالي تالفه بوحدي. والله. وهنايا بعد ما درت الحليب على الشكلاط غنتسيس معاه، راه غادي يختار، كيبان لكم جاري البنات غادي يختار، غير كيبرد كيختار. هانتوما شفتوا كيف ولا جا زوين برد. وهنايا كيف كتشوفوا راني خويته على ال crème pâtissière ودرت العاشق، واخا بارد خفت مع هو سخون، خفت ال crème pâtissière يتخلط ليا مع الشوكولاط، واخا راه شوية من درتها في الثلاجة ما عرفتش علاش الشوكولاط داب وسال ليا من الجناب. المهم كيف كتشوفوا راني زوقتها غير بالشوكولاط خطيطات خطوطه هي هذيك. وانتم هي تقدروا تزوقوها باللي بغيتو ولا تخليوها حتى هكاك اللي بغيتو. ايوا هنايا كيف كتشوفوا درت ليها خطوطه وجات الشكل واعرة يا البنات، جات غزاله ما نقولش ليكم. ايوا كيف كتشوفوا هذا هو الشكل ديال الكيكه ديالنا ديال اليوم. ايوا شوفوا البنات ما سقيتها ما والو، جات رطبه هشيشه غزاله ومكيسه عليا البنات، ما سقيتها ما والو. شوفوا ايوا ولا عجبكم الفيديو ديال اليوم والكيكه ديال اليوم، ما تنساوش ديروا لي like وجمجموا ولا تخمموا، وما تنسونيش بال partage، بارطاجيو لي الفيديوهات ديالي الاحباء ديالي مع خوتكم مع عائلاتكم مع العزيز عليكم، باش تزيدوا بختكم القدام وتعاونوا معايا باش نكمل الشروط ديال اليوتيوب. 4000 ساعة باقا البنات ما كملتهاش. والله يعطيكم الخير يا وجه الخير. ودابا غنقول لكم مع السلامة الى فيديو اخر ان شاء الله.